في الوقت الذي لا يزال فيه العالم يتعافى من تداعيات جائحة كورونا وما خلفتها من وفيات وإصابات، إلى جانب الآثار الاقتصادية التي كبدت دول العالم مليارات الدولارات، يأتي تحذير اليوم من السلطات الصحية الأمريكية من فيروس غامض غير معروف يصيب الجهاز التنفسي. وأكدت تقارير أن هذا الفيروس غير المعروف لم ينتبه إليه الأطباء لأنه لا يخضع للفحوص خارج المستشفيات. فما هو هذا الفيروس الغامض الذي حذرت منه السلطات الصحية الأمريكية، وكيف يمكن الوقاية منه، وما هو السبيل إلى مواجهة أي جوائح مستقبلية؟ التقارير أفادت إلى أن فيروس يعرف ب HMPV أو Human Metapneumovirus هو معروف طبيا باسم HMPV ويصيب الجهاز التنفسي، وتتشابه أعراض الإصابة به بأعراض الإصابة بفيروسات أخرى تصيب الجهاز التنفسي. تقارير طبية عديدة نشرت عبر وسائل الإعلام أمريكية أكدت أن الفيروس الغامض يسبب العديد من الأعراض التي تعتبر أعراض مشابهة للأمراض التنفسية الأخرى مثل السعال وسيلان الأنف والتهاب الحلق والحمى، ويمكن أن يؤدي أيضا إلى دخول العناية المركزة في المستشفيات. المراكز الأمريكية لمكافحة الأمراض والوقاية منها CDC التابعة لوزارة الصحة الأمريكية أكدت ارتفاع حالات الإصابة بفيروس HMPV خلال فصل الربيع في الولايات المتحدة، إذ امتلأت وحدات العناية المركزة في المستشفيات ببعض الأشخاص ومعظمهم من الأطفال الصغار وكبار السن الذين يعتبرون الأكثر عرضة بالإصابة بهذا الفيروس الغامض. باحثون هولنديون اكتشفوا فيروس ميتامونيا البشري عام 2001 بعد حدوث التهابات غير معروفة في الجهاز التنفسي لدى الأطفال. كان بعضهم يعاني حالات شديدة، ولكن كانت النتيجة حينها اختبارات إيجابية لأي من مسببات الأمراض المعروفة. ويعتقد العلماء أن الفيروس ربما انتقل من الطيور إلى البشر في مرحلة ما وتطور بعد ذلك في جسم الإنسان. وعلى عكس كوفيد-19 والإنفلونزا الموسمية لا يتوفر لقاح حتى الآن ضد فيروس HMPV أو حتى وجود أدوية مضادة للفيروسات لعلاجه حتى الآن، ولكن شركات أدوية أمريكية عملاقة من بينها شركة موديرنا تعمل على تطوير لقاح ما. وفيما ترتفع حالات الإصابة في الولايات المتحدة، تتسارع المفاوضات الدولية للتوصل إلى اتفاق لمكافحة الجوائح المستقبلية وانتشارها، ولكن بعض المراقبين يحذر من غياب الجهود الحثيثة لضمان الوصول العادل إلى المنتجات الطبية اللازمة لمكافحة التهديدات المماثلة لكوفيد-19. وفي نهاية المطاف يبدو وفق الخبراء أن أمرا واحدا يتفق عليه الجميع هو التهديدات بجوائح وفيروسات جديدة مستقبلية تلوح في الأفق، وأن هناك حاجة ماسة إلى إجماع دولي للوفاء بالموعد النهائي المحدد في مايو من عام 2024 للوصول إلى اتفاق لمكافحة ومحاربة هذه الجوائح المستقبلية. وللتعليق أكثر ومناقشة ومعرفة هذا الفيروس ينضم إلينا من ولاية ميشيغان البروفيسور علي فطوم الأخصائي في علم الأمراض والميكروبات والأوبئة. دكتور، اشرح لنا هذا الفيروس، لماذا هذا التحذير منه اليوم، وهل ممكن أن ينتشر ليكون جائحة وينتقل إلى دول أخرى بشكل سريع كما حصل مع كوفيد؟ نعم، تحياتي وشكرا على الاستضافة. ما نراه اليوم هو ليس بجديد، يعني هذا الفيروس يتواجد بيننا لسنوات عدة ولم يصل إلى مرحلة جائحة، ولكن يظل تهديد كبير لبعض الفئات الناس كالأطفال وأيضا لكبار السن وأولئك الذين لديهم عوائق أو موانع مناعية. إذا السؤال هنا ليس بجديد، لو أن كل الفيروسات الأخرى وحتى الفيروس يستطيع أن يؤدي إلى جائحة، يجب أن يكون لديه صفات جديدة. هذه الصفات كما حدث للكوفيد-19: الانتشار السريع، النسبة العالية من الإصابات، والانتقال بصورة سريعة جدا. هذا الفيروس اللي ميتابنوفيروس موجود معنا من الخمسينات والستينات ونعرف عنه، ولكنه لم يأخذ حيزه الإعلامي وحيزه
من ناحية الأبحاث العلمية، لأن الجميع كان يبحث عن لقاحات وأدوية أخرى لديها الإمكانية أن تكون ذات قيمة عالية. فمثلا الار اس في اللي هو ابن عمه الميتابنومو فيروس، والأعراض نفس الشيء ويصيب تقريبا نفس الفئات العمرية. هذا الفيروس يعني بدأنا بالبحث عن لقاح له من سنوات الستين، وطبعا قبل 3 أسابيع و4 أسابيع الاف دي وافق على أول لقاح للار اس في في هذا المجال. إذا المجال البحث هو مجال طويل، وأيضا التعامل مع هذه الفيروسات يعني ليس مرتبطا فقط بكوننا نعرف عن الفيروس، ولكن أيضا الفائدة الاقتصادية والاهتمام العلمي بهذا الفيروس يؤدي في كثير من الأحيان أن نركز على فيروس أكثر من الآخر. طيب دكتور علي، مراكز السيطرة والوقاية من الأمراض في الولايات المتحدة أو CDC كانت أبلغت بأن هناك ارتفاع كبير في حالات هذا الفيروس HMPV أو Human Metapneumovirus. لماذا هذا الانتشار حصل خلال موسم الربيع في الولايات المتحدة؟ نعم، هو هذه الفيروسات المرتبطة بالجهاز التنفسي انتشارها الأساسي يكون في الشتاء والربيع، لأنه في الشتاء والربيع تكون الناس مكتظة في اكتظاظ وقرب للناس من بعض البعض من ناحية أولى. من ناحية ثانية لا يوجد هناك انفتاح كما حصل في الكوفيد 19. رأينا الخروج من الكوفيد كان مع بداية الربيع وبداية الصيف وليس في مرحلة الشتاء. لأن الذي حصل أن تعودنا خلال السنتين 3 سنين الأخيرة مع الكوفيد 19 أن يكون لدينا بعض الممارسات الصحية، وهذه الممارسات الصحية لمنع انتشار الفيروس والإصابة بالفيروس أخذناها وبدأت تنتقص أو تنقص مع كثرة زيادة الثقة بأن هذا لن يحدث وإلى آخره. فبدأنا نتنازل أو لا نتبع كل الإجراءات، وبالتالي أدى هذا إلى ظهور هذه الفيروسات مرة أخرى. والملاحظ أن الأرقام التي نراها الآن بالنسبة للميتابنوموفيروس تشبه إلى حد بعيد الار اس في مثلا، إنه عدد الإصابات بالعشرات الملايين، عدد الذهاب أو الذهاب إلى المستشفيات أكثر حوالي 1,000,000، وأيضا الوفيات بين 10 إلى 20 ألف كل سنة. إذن هذه الأرقام هي أرقام موجودة معنا سنة بعد سنة بعد سنة. ولكن دكتور، يعني أنت تقول كما أيضا اكتشف الباحثون الهولنديون بأن هذا الفيروس هيومن ميتانومو فيروس موجود في منذ عام 2001 إذا لم يكن كما ذكرت منذ زمن بعيد، ولكن أيضا كوفيد يعني هي من فصيلة فيروسات سارس، لكن انتشرت وتحولت في جسم الإنسان. إلى أي مدى هناك ممكن أن يكون هذا التخوف اليوم من أن يتحور هذا الفيروس طالما ينتشر بهذه السرعة في هذه الفترة؟ نعم، يعني الانتشار والتحول إلى جائحة مرتبط بطبيعة الفيروس. فمثلا الار اس في معنا من مئات السنين أو أكثر من 100 سنة نعرف عن الار اس في، وهذا الار اس في ثابت لا يتغير. وطبعا ما كان موجودا في سنوات ال60 وال70 موجود الآن معنا، ما في تغير كبير. يعني أنت تقول كطبيعة الفيروس التكوينية لا تتغير كما فيروسات سارس، هل هذا صحيح؟ نعم. بالنسبة للكوفيد وفيروسات سارس هو انتقاله كان جديد وما زال يتأقلم مع جسم الإنسان وإلى آخره، ويجد يبحث عن الطريق المثلى للتكاثر والانتشار وإلى آخره. ولكن الفيروسات الأخرى، وهذا ممكن يكون جزء من عدم التركيز عليه في الأبحاث وفي تطوير لقاحات وتطوير أدوية، إنه نحن نعرف عنه كثيرا، لا يتغير، موجود ولكنه لا يتغير. يعني الميتابنومو فيروس والار اس في متواجدين، والبارا انفلونزا لا يتغير بشكل سريع. ولذلك الجاذبية تكون للكوفيد للإنفلونزا الذي يتغير سنويا، وبالتالي لا يكون له هنالك تركيز. أنا أعتقد أنه الآن مع ظهور التقنيات الجديدة لإنتاج لقاحات جديدة مثل الماسنجر ار ان اي قد يؤدي ذلك إلى الذهاب في ذلك الاتجاه، وأن يكون لدينا لقاح لمثل هذا الفيروس، ولكن لا يوجد لدينا ذلك التحفيز الكبير جدا
وبحاجة إلى نعم. تحفيز على مستوى طب حكومات، على مستوى دكتور، منظمات. لدي أكثر من دقيقة. أريد أن أعرف منك برأيك ما هي الدروس التي يجب أن نستفيد منها، خصوصا لدينا موعد نهائي محدد في مايو من عام 2024 للتوصل إلى اتفاق بشأن التأهب الدولي والاستعداد العالمي للأوبئة في المستقبل. ما هي المجالات المهمة أو الرئيسة برأيك التي يجب معالجتها بين الدول، أن يكون هناك استجابة واضحة بين الدول في العالم لمكافحة الأوبئة والفيروسات في المستقبل وعدم تحولها والسماح لها أن تتحول إلى جائحة؟ نعم، كان هنالك عدة حالات فشل بتعاملنا مع الكوفيد 19، ومنها أنه لم يكن هنالك تنسيقا كاملا. مم. كان هنالك تدخل السياسة في الأعمال الصحية، مم. كان هنالك عدم عدالة في التوزيع، لم يكن هنالك طرق للتعامل في توزيع اللقاحات وإلى آخره، مما أدى أن جزء من العالم قد أخذ لقاحات والجزء الآخر لم يأخذ. يجب العمل على الأهم شيء كان عملية الاتصال وعملية الانفتاح والمصارحة بما يحصل. يعني أخذنا وقت وكان صراعات دائمة، وهذا طبعا يتطلب أن نبحث عن طريقة أخرى لكي نتكامل على الأقل صحيا مع جميع هذه الدول لتتعامل بهذه الطريقة. لذا السؤال الكبير هو السياسات الصحية العالمية وعملية التنسيق بين هذه الدول، وأيضا الدور الأساسي والمهم والريادي لمنظمة الصحة العالمية، التي في كثير من الأحيان ما تصل إلى حالة من عدم وجود ميزانيات وعدم وجود برامج وإلى آخره. إذن هذه كلها يجب أن تأتي مع بعض ليكون لدينا تكامل صحي على مستوى العالم بين هذه الدول، وأن لا يكون هنالك دول من الدرجة الأولى والدرجة الثانية والدرجة الثالثة. وعملية التنافس والربح في كثير من الأحيان يجب أن تؤخذ بعين الاعتبار، نعم. ولكن لن تكون ويجب أن لا تكون هي الأساس في التعامل مع أخذ هذه اللقاحات والأدوية وتوزيعها ووصولها إلى جميع أنحاء العالم. شكرا بروفيسور علي فطوم على هذه المعلومات وعلى هذه المقابلة المهمة.